السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله اموركم كلها تكون بخير وعلى خير. واليوم عاوتاني فيديو جديد وحويجات رائعه، بيجامات وحوايج البوس، حوايج ديال الخروج من عند السيدة اللي كنعرض ليها انايا المنتجات ديالها، ماشي ديولي، ماشي حويجاتي هادو، ما تنبيعش انا وتنشري، بارك عليا غير داكشي اللي كندير عادة نزيد بالبيع والشراء مقفره. المهم السيدة هي اللي كتبيع وتشري في هاد الحويجات، كتعرضهم عندي في القناة ديالي، وهي رافضه بتاتا انني نحط نمرتها مع هاد المنتجات. قلت ليها خذي نمره يعني خاصة بالبيع والشراء، قالت لي جربت انني ناخذ نمره خاصة بالبيع والشراء، قالت لي كنتلف بين اللي باغي غير يتفلى واللي باغي يشري، فكتخربق وكتولي مبرزطه. وهي سيده مزوجه عندها وليداتها صغار، وشي كيقرا وشي تربيه وشي، يعني هي مصدعه راسها. قالت لي عافاك الا ممكن يتواصلوا معاك انت الاولى في انستغرام او الفيسبوك ديالك، عرفتي هذاك المتصل او هذاك اللي متواصل معاك بنت دوزيه ليا، يعني عطية نمرتي، عرفتيه ولد ما تدوزيهش ليا كاع في خطره صافي. يعني هنايا هاد المنتجات خاصة للبنات، البنات تواصلوا معايا في انستغرام فيسبوك ديالي عافاكم. لحق السيدة بصح باغا ترزق الله، وكتجيب حويجات زوينين، كتجيب حويجات باثمنه رائعة، qualité واعرة، ولكن ما نبرزطوهاش يعني عاوتاني بالتخربيق وبالتفليه وبال سميتو. هي رقم الهاتف رافضاه بتاتا، OK، رقم الهاتف رافضه بتاتا انها تحطه في فيسبوك او لا فوق الصور او لا اي حاجة، هادشي اللي عطا الله. المهم اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا انستغرام ولا فيسبوك، الله يخليكم. ايوا وندوز دابا المنتجات الرائعة ديال هاد المرة، عرفتي منتجات فنين. فغادي نبداو بهاد ال ensemble اللي هو عبارة على survêt. شوفوا اللوينات، شوفوا الشكيل، شوفوا الديكور، شوفوا يعني بنوتيه بنوتيه بمعنى بنوتيه. فيها هاد الخضيضر هذا البارد، وفيها ال marron، وفيها الابيض واعر زوين. يعني survêt ديال sport او لا survêt ديال الخروج ديال التقديه. الثمن 250 درهم، les tailles L XL double XL. ندوزو l'ensemble الثاني اللي هو عبارة على سروال والتونيكا ديالو. فهاد les ensembles راهم معروفين، ولكن الشكيلات اللي كتجيب السيدة مخالفين على ما تيروش في السوق. شوفوا اللوينات اللي فيهم القرفي، فيهم البيج، فيهم الكحل، فيهم ال bleu marine، وفيهم هاد البيض هذا تا هو سريوي الكحل والفوقاني بيض. بالنسبة للثمن فهو 250 درهم، فيهم les tailles L XL وال double XL. شوف اللوينات اللي فيهم البنات، لوينات زوينين بزاف بزاف، والاثمنه راه كيف ما شفتوا رائعة. شوفوا اللوينات اللي فيهم، يعني اللوينات متنوعة بزاف. غيكون عندنا ensemble اخر، ensemble رقم 3، حتى هو شكيلاتو زوينين. المهم ندوزو هاد les ensembles اولا هاد l'ensemble اللي بهاد الشكل. دابا غادي ندوزو لل ensemble الثالث اللي هو عبارة حتى هو على سروال وعلى التونيكا ديالو اولا على التريكو ديالو. حتى هو تيكونوا بالوان يعني مخالفين، مثلا الفوقاني تيكون خضر وفيه الكحل، سروال خضر اولا بهذا الشكل بحال هذا فيه الزرق والوسط ابيض والسريويل الازرق. هو الثمن ديالو 220 درهم و la taille standard. هادو ديال البرد ديال هاد الجو. فشوفوا اللوينات كيف ما قلت لكم، الثمن 220 درهم، la taille standard. ندوزو l'ensemble الرابع، فيه ثلاثة الالوان، فيه الكحل او اربعة الالوان، الكحل، الموف، الزرق وال gris. la taille standard حتى هو، والثمن 250 درهم. اثمنه جد مناسبة والالوان رائعة. بالنسبة les articles الموالين هما بيجاما 3 pièces، بيجاما فيها ال peignoir وفيها البيجاما لتحت والسروال، حتى هي فيها لوينات مختلفة، والثمن ديالها 250 درهم. بالنسبة les tailles فالسيده ما عطاتنيش la taille، تنظن انه la taille standard. المهم الثمن ديالها 250 درهم 3 pièces. شوفوا لويناتها حتى هما. متنوعين. انا هادشي اللي قلت لكم، الثمن مناسب والجودة رائعة والاختيار في الالوان، حتى ال peignoir ديالهم مخالف على هذاك الشيء اللي كاين في السوق. بالنسبة لهاد البيجامات ثمنهم 160 درهم، وال taille اللي فيهم L، XL، double XL، فيهم 3 tailles، L، XL، double XL، والثمن 160 درهم. شوفوا شكلهم البنات كيفاش داير، عندهم دوك الفرافر من التحت وعندهم واحد الديكور هنايا من الفوق. هادو دايرين 160 درهم صافي. فيهم الوان واعرين، فيهم هادوك الالوان دايرين بحال يعني مشعين زوينين. 160 درهم، taille L، XL و double XL. بالنسبة للثوب فهو موبره سخون، صالح للشتاء وصالح يعني حتى للربيع، يجيكم في عريضات هكا بساط مع العائلة، او لا جاية عندك صاحبتك وبغيتي تجلسي مرتاحة معاها، زوينين بزاف. فهاد البيجامات الطوال راهم ولاو دايرين فيهم شكال واعرين، يناسبوا سيدات كبار، يناسبوا بنيتات صغار، شكلهم صراحة واعر. فشوفوا كيفاش شكلهم داير، عندهم هادوك الزويقات وعندهم بحال الفريفيرات شوية من التحت، حيت كاين شكل اخر بثمن اغلى. فهادو اللي عندهم هاد الشكل هذا راهم 160 درهم. عندكم تلفوا البنات، ويعني فاش تواصلوا مع السيدة تقولوا ليها لا راه قالت لينا 160 على الاخرين. المهم هادو اللي 160، الاخرين راه الثمن طالع على حساب تاني الثوب وعلى حساب يعني القياس وعلى حساب شحال من حاجة. فشوفوا اللوينات تبارك الله، ها الفوشيا، ها الصفر، ها ال bleu ciel، ها الخضر، ها ال gris، ها الزرق، ها كلشي كاين، كلشي كاع الالوان، يعني اللي كيعجبها واحد اللون غادي تلقاه. شوفوا كيفاش دايرين زوينين، يجوا مع القصارات، يجوا مع الطوالات، لحقاش فيهم تبارك الله الطول وفيهم العرض. الوانهم زوينة، الوانهم تتبان بلا المبره qualité، لحقاش البنات كل توب ال qualité ديالو كتحدد اللون اللي غادي تمشي فيه. يعني ال qualité ديال المبره اللي عيانه كتشوفوها كتكون الزرق غامق، احمر غامق، خضر هكا، يعني تيبان الشكل ماشي حتى لهيه. بالنسبة لهادو اللي فيهم هاد الديكور من العنق وفيهم الديكور من اليدين، فراه الثمن ديالهم 200 درهم، و les tailles فيهم L، XL وال double XL. فيهم شفتوا البنات هاد الديكور من العنق مخالفين على الاخرينات اللي دايرين عندهم غير بحال الطريزات مباعدين. هادو عندهم هاد الديكور هكا حدا العنق وعندهم ديكور حدا اليدين، وحتى هما فيهم اللوينات تبارك الله. الثمن 200 درهم، وتا هما موبره، هما ما فيهمش الفرافر من التحت. فهادو هما شكلهم كيف ما كتشوفوا. شوفوا هاد اللوين شحال زوين، شوفوا هاد اللوين حتى هو شحال واعر، تيحمقني الموف، انا تنهبل على الموف صراحة، زوين الموف، لون زوين. شوفوا هذا حتى هو زوين شكله، يعني كتبان بحال عباية موبره، ماشي تتبان بحال البيجامه. شفتوها كي دايرة، عندها هاد الديكور في العنق، فثمنها 200 درهم، ثمنهم 200 درهم. الاولانيين 160، اما هادو 200 درهم، باش نبقاو متفقين. هاد الطوموبيله كتمشي، الا كنتو كتسمعوا صوتها تمشي وتعاود ترجع، مبغاتش تخليني ندير ال audio. المهم ان شاء الله ما تكونوش تسمعوها. فشوفوا شكلهم كيفاش داير، زوين بزاف بزاف. شوفوا هاد اللوين، واخا ما عنديش مع الاحمر الصراحة بزاف، ولكن كيشهي. بالنسبة لهادو دايرين شكلهم قفيطين، دايرين 270 درهم، وتا هما la taille اللي فيهم L، XL و double XL. فيهم لوينات، فيهم العمارة من القدام، وفيهم العمارة في اليدين وفي الجنيبات، وعندهم الحزام ديالهم، وتا هما لويناتهم زوينين كيف ما قلت لكم. 270 درهم، taille L، XL وال double XL. وبالنسبة l'ensemble الاخير، تنظن انه باقي لنا ensemble، المهم غادي نشوف. باقي لنا ensemble، فالثمن ديالو 220 درهم. هو كيتلبس standard، يعني la taille اللي فيه كتلبس standard، 220 درهم فقط لا غير. فيه لون واحد اللي هو هذا اللون. ايوا صافي، هنا سالا الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله يعجبكم هاد الحويجات وتشجعوا السيدة وتواصلوا معايا انستغرام، فيسبوك سعديه زكا، انستغرام سوا ديليس. كيف ما العادة خليت لكم راحة، تهلاو ليا في ريوسكم بزاف بزاف. السلام عليكم، ان شاء الله الى فيديو قادم.